السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. الله الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله ما شاء الله. حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم. الله الله الله.
وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله الله ما شاء الله. سبحان الله. حتى ما شاء الله ما شاء الله. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله الله ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. سبحان الله. حتى ما شاء الله ما شاء الله. نعرة تكبير. عظمة قرآن فضيلة الشيخ محمد الدرنكي. ما شاء الله. خلاص बट्टा मार ले سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. الله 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 ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله
الله يبارك فيك ما شاء الله ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى شيف لك في جنوب تشيف لك. وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده. ما شاء الله ما شاء الله. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا فنعم أجر العاملين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث
فنعم أجر العاملين. ما شاء الله سبحان الله. وترى الملائكة الله حين من حول العرش يسبحون. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله سبحانك أحسنت يا شيخ. وترى الله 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 حبيب العائلة ما شاء الله. وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. وقيل الحمد لله رب العالمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. ما شاء الله أحسنت يا شيخ. غافر الذنب الله وقابل التوب لا شك فيه لا شك فيه. شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. الله الله وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين حين تنزيل الكتاب من الله
وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا سبحان الله. فضيلة الشيخ محمد الترنجي، فضيلة الشيخ محمد الترنجي. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
شاء الله يا شيخ. يا شيخ بارك الله في صوتك، يا شيخ بارك الله في شبابك، يا شيخ هذا أنت. ما شاء الله جذبات كثير يا ابني ما شاء الله. نعرہ تکبیر عظمت قرآن فضيلة الشيخ محمد الدرنگی. ما شاء الله ما شاء الله يا شيخ. بارك الله في عمرك. ما شاء الله. शेख कह रहे हैं कि ऐसी महफिल मैंने नहीं देखी कि रात के इस वक्त में भी इतनी मोहब्बत कुरान के साथ. सारे को शेख को शुक्राना. इसी तरतीब के साथ, इसी फलफले और जज्बे के साथ जब हमें इंशाअल्लाह अल्लाह की रात से जन्नत में लेके जाएंगे तो हम शेख मोहम्मद रंगी को कहेंगे कि आपकी तिलावत सुनते हुए हम इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे. और इंशाअल्लाह वो मैदान मजीद में सुनेंगे इंशाअल्लाह. जब जा रहे हैं तो इंशाअल्लाह इनकी तिलावत सुनते हैं इंशाअल्लाह. माशाअल्लाह माशाअल्लाह. سبحان الله ما شاء الله. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار طلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس الله زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. ما شاء الله ما شاء الله. تكبير الله أكبر. رحمة تكبر. القرآن تلاوة القرآن التكبير. الله أكبر. ما شاء الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت سبحان الله. وإذا الجحيم سعرت